وسكان Auftragsbücher. فالاخوان شي مرات كنلاحظ الدراري كيبغيو يخدموا ال essuie-glace حتى كيولي هذاك الماء ديال ال essuie-glace، يعني lave-glace، كيولي كيضرب فوق منه، فوق من ال plafond، وما كيستافدش منه كاع. surtout شي مرات كاع كيقدي يعمر شي واحد اللي حدا جايب الموتور ولا جايب شي بيكالا ولا شي واحد واقف، كيقد يرش عليه الماء والجاجه ديالو، ال pare-brise ديالو اللي خاصو يكب عليه الماء ما غسلهاش. بحال هاد لاف، بحال دابا مثلا كاين دابا في الدراري اللي كيجيو، هانتوما شوفوا معايا، هانتوما مثلا شو الماء فين. انت شوف معايا هذا اللي غيجي هنا، شوف شو الماء فين، شو الماء فين شا. وهذا راه الحل ديالو ساهل، راه فنيته ولا برا وتهبط هذوك العوينات كتريقلهم كتهبطهم لتحت وانت حليتو. وانا غادي نوريكم النتيجة. بالنسبة لهادي راح تقادهم بهاد الطريقة هادي بحال هكا صافي. والاخر حتى هي نشوفوا دابا النتيجة. هانتوما هذا هو كيضرب هنا، وهذا هو كيضرب هنا، وهذا هو كيجي هنا. احسن بعدا من اللي كان. يلا الدراري تهلاو ليا في راسكم، نتمنى من الله انكم ديروا متابعه على الصفحة هذه، تبارطاجيو la فيديوهات ديالنا باش العائلة كتكبر. الا ما كنتيش داير متابعه دير شي متابعه. سكان Auto Expert كيحييكم، السلام عليكم ورحمة الله.